صديقة أيضا جميلة مخلصة دوما تحكي الحكايات وبين الأشجار تغني باستمرار تملأ الجو كصوت العصافير إنها تقفز تسير وأيضا تطير مغامرة ولعب خطير في باب الأساطير سحر الجدود هو سر الخلود عصير الدبراولة يحطم القيود وتكبر القصور وهم معتزون للحق يحاربون وله ينشدون إنها تقفز تسير وأيضا باب الأساطير باب الأساطير